Bienvenue sur ma chaîne Hafsa Mag. J'espère que vous allez bien en regardant ce premier épisode de la formation d'apprentissage du français. إذن مرحبا بكم جميعا في دورة تعلم اللغة الفرنسية، الدورة التي ستكون تطبيقية بامتياز تتعلمون من خلالها التواصل باللغة الفرنسية والتحدث بكل طلاقة. في كل حلقة سأرافقكم لتعلم اللغة الفرنسية في أماكن مختلفة نكون فيها عادة في حياتنا اليومية، والمكان الذي اخترته لكم اليوم هو المنزل، أي أننا سندرس الجمل التي ستساعدكم على التواصل داخل المنزل. Dans cet épisode, on va voir les activités que nous faisons à l'intérieur de la maison en français. في كل حلقة من هذه الدورة سأرافقكم عبر 4 مراحل، كل مرحلة ستتعلمون من خلالها شيئا جديدا. أريد فقط أن أذكر أنني سأجيب في هذه الحلقة على سؤال يطرح علي دائما: لماذا نفهم اللغة الفرنسية لكن لا نستطيع الإجابة أو تركيب جملة مفيدة؟ سأعطيكم الحل بالتأكيد لهذا المشكل. Eh bien, pour commencer, vous devez imaginer que vous êtes à l'intérieur de la maison. Et puis, je vais vous donner les activités que la majorité des gens font souvent, d'accord ? Et donc, la première étape, observer, écouter pour apprendre. الهدف من هذه المرحلة الأولى هو التعرف على الأنشطة التي نقوم بها داخل المنزل وكيفية التعبير عنها باللغة الفرنسية، ثم سأريكم في المراحل الموالية كيف ستستعملونها للتواصل مع الناس، لأن الهدف من هذه الدورة ككل هو التحدث بطلاقة باللغة الفرنسية. ستلاحظون في الجمل أنني سأتحدث بضمير المتكلم je، كأنكم أنتم الذين تتحدثون عن أنفسكم. إذن إليكم أول ما نقوم به قبل أن نبدأ النهار، وهو الاستيقاظ من النوم طبعا، فنقول Je me suis réveillée à 7 heures du matin après avoir entendu l'alarme. هدفي الأكبر من هذه المرحلة ليس فهم الجملة، لأن المعنى واضح جدا من خلال الفيديو الذي ترونه الآن، لكن تدريب اللسان على التحدث بطلاقة، أي قول هذه الجملة بطلاقة. سأعطيكم مثال من الحياة اليومية. مثلا سألك صديقك متى استيقظت من النوم اليوم، ستقول له Je me suis réveillée à 7 heures du matin après avoir entendu l'alarme. سنعيد الجملة معا مع التدرب على قولها بطلاقة. Je me suis réveillée à 7 heures du matin après avoir entendu l'alarme. جيد جدا. إليكم الآن معنى هذه الجملة: استيقظت في 7 صباحا بعد أن سمعت رنين المنبه. ثاني شيء نقوم به عادة ما هو J'ai préparé mon petit déjeuner puis je l'ai mangé. لنعيد تكرار هذه الجملة معا لكن بسرعة. J'ai préparé mon petit déjeuner puis je l'ai mangé. Bravo. معنى هذه الجملة: حضرت فطوري ثم تناولته. C'est la deuxième chose que nous faisons habituellement chaque jour. لا تنسوا أن تدونوا جميع هذه الجمل في مذكرة، لأنكم ستحتاجونها في التمرين الذي سأقدمه لكم آخر هذه الحلقة. Alors, on continue. J'ai fait mes devoirs. J'ai fait mes devoirs. En fait, je l'ai choisi comme une activité que nous faisons dans la journée et cela peut varier selon chaque personne. بمعنى أنجزت واجباتي. Je me prépare pour les prochains examens. أحضر الامتحانات القادمة. Je me prépare pour les prochains examens. ماذا يمكن أن يقع لنا أيضا خلال النهار في نظركم؟ Et voilà, j'ai reçu un appel d'un ami. J'ai reçu un appel d'un ami. استقبلت مكالمة من صديق. سأعطيكم مثال تطبيقي من الحياة اليومية. مثلا وأنت جالس مع صديق لك في مكان معين، جاءتك مكالمة تعتذر له كي تجيب وتقول Une minute s'il te plaît, j'ai reçu un appel d'un ami. Une minute s'il te plaît, j'ai reçu un appel d'un ami. Allez, une autre activité qu'on peut faire chaque jour. Effectivement, j'ai bu du thé ou bien j'ai bu du café. J'ai bu du thé ou bien j'ai bu du café pour les gens qui adorent le café. بمعنى شربت الشاي أو شربت القهوة. أظن أنه من الأنشطة التي يقوم بها أغلب الناس يوميا. On continue.
J'ai regardé l'actualité du jour sur ma tablette ou bien sur mon téléphone portable. J'ai regardé l'actualité du jour sur ma tablette ou sur mon téléphone portable. شاهدت أحداث اليوم في جهازي اللوحي أو في هاتفي المحمول. En fait, je me suis assis sur le sofa pour lire mon livre préféré. Je me suis assis sur le sofa pour lire mon livre préféré. بمعنى جلست على الأريكة لأقرأ كتابي المفضل. لنعيد معا هذه الجملة لكن بطلاقة أكثر. Je me suis assis sur le sofa pour lire mon livre préféré. Je me suis assis sur le sofa pour lire mon livre préféré. Excellent. Et la deuxième étape, enrichir son vocabulaire. في هذه المرحلة الثانية سننمي الرصيد اللغوي الخاص بكم من الكلمات الفرنسية وسنتعرف على أسماء الأشياء التي رأيناها في هذا الفيديو باللغة الفرنسية. Et on commence. Une chaise, كرسي, un bureau, مكتب, une tasse, الكوب الذي نشرب فيه الشاي أو القهوة, un crayon, قلم رصاص, un téléphone portable, بطبيعة الحال هاتف محمول, un ordinateur portable, حاسوب محمول, un carnet, مذكرة, un vase, مزهرية, un sofa, أريكة, un coussin, مخدة, une table basse, طاولة لكن منخفضة, une télévision, بطبيعة الحال تلفاز, un tableau, هي اللوحة التي ترونها على الجدار, une lampe moderne, مصباح لكن عصري. ننتقل الآن إلى المرحلة الثالثة والمهمة جدا، فيها سنتعرف على كيفية استعمال هذه الجمل التي درسناها سابقا لنتواصل بها في حياتنا اليومية. La troisième étape, apprendre à communiquer. مثلا إذا سألك صديق لك ما هي الأنشطة التي تقوم بها في المنزل خلال النهار، يمكنك أن تجيبه بالجمل التي درسناها اليوم. La question va être: quelle activité faisiez-vous dans votre journée? La réponse, vous allez dire: premièrement, je me suis réveillée à 7 heures du matin. J'ai préparé mon petit déjeuner puis je l'ai mangé. J'ai fait mes devoirs et j'ai révisé mes cours car j'ai un examen. En fait, j'ai lu mon livre préféré et j'ai regardé l'actualité du jour sur ma tablette ou bien sur mon téléphone portable. J'ai bu du thé ou bien j'ai bu du café. ستحفظون هذه الجمل وتعيدوا تكرارها مرات ومرات حتى تتمكنوا من ترديدها بطلاقة، أي التحدث بطلاقة. كما وعدتكم سأجيب على سؤال: لماذا تفهمون اللغة الفرنسية، أي تفهمون المعنى لكن لا تعرفون كيفية تركيب جمل مفيدة أو أن تجيبوا شخصا ما يتحدث معكم؟ بكل بساطة لأنكم لم تعودوا لسانكم على نطق اللغة الفرنسية، لم تدربوه على التواصل باللغة الفرنسية كي تستطيعوا التحدث بطلاقة بهذه اللغة. الطريقة التي سأطبقها معكم اليوم لحل هذا المشكل هي طريقة طبق لتتعلم. appliquer pour apprendre. لتتعلموا اللغة الفرنسية أنتم لستم محتاجون لتقرأوا عشرات الكتب أو حتى لتخصيص وقت طويل لتدرسوا فيه هذه اللغة، لأن أغلبية الناس يقولون لي: مع ظروف الحياة اليومية لا يبقى لدي وقت لدراسة اللغة الفرنسية. إذن طريقة تطبق لتتعلم هي الحل لهذا المشكل والحل لمشكل فهم اللغة الفرنسية وعدم معرفة إجابة شخص ما. كل ما عليكم فعله هو جعل هذه اللغة عادة يومية لديكم كالأكل والشرب وما إلى ذلك. سأشرح لكم كيف. بدل أن تخصص ساعة يومية لتدرس اللغة الفرنسية، ستدرسها خلال اليوم كله بدون أن تحس. سأعطيكم مثال بما درسناه اليوم. مثلا ستقوم بحفظ جملة: Je me suis réveillée à 7 heures du matin après avoir entendu l'alarme. كل ما عليك فعله هو كلما استيقظت من النوم أن تقول هذه الجملة كل نهار ثم تذهب لقضاء أشغالك. في اليوم الموالي نفس الشيء، استيقظت من النوم تعيد نفس الجملة: Je me suis réveillée à 7 heures du matin. ستبقى متذكرا لمعناها دائما لأنك ربطتها بالفعل الذي تقوم به وهو الاستيقاظ من النوم، وهكذا لن تخسر من وقتك سوى ثواني.
مثال بجملة أخرى: J'ai reçu un appel d'un ami. كلما أنهيت مكالمتك مع شخص معين تردد هذه الجملة: J'ai reçu un appel d'un ami. ستطبق هذه الطريقة مع جميع الجمل، وستصبح اللغة الفرنسية عادة يومية لديك، كأنك تأكل أو تشرب إلى غير ذلك. Donc voilà votre devoir pour l'épisode d'aujourd'hui. بالنسبة للتمرين المطلوب منكم اليوم، سترسلون إلي مقطع صوتي في صفحتي على انستغرام التي تظهر لكم الآن أسفل الشاشة على شكل رسالة، ترددون فيه الجمل التي درسناها اليوم، كأنكم تحكون لي عن الأنشطة التي فعلتموها خلال النهار، لكن شريطة أن تكونوا قد حفظتم هذه الجمل مسبقا كي تتدربوا على التحدث بطلاقة شيئا فشيئا. وهكذا أكون قد أتممت حلقة اليوم. اتركوا لي ارتساماتكم وأسئلتكم في التعاليق. أنتظر مقاطعكم الصوتية في صفحتي على انستغرام. إلى الحلقة القادمة إن شاء الله.